بس انا كان نفسي افرح اهلي جدا، انا عارف كان نفسك تفرح اهلك، بس خلاص اللي راح راح، اللي راح راح. هنفضل نعيط بقى؟ نفضل نعيط ولا ايه؟ انا قدامك اهو واحد اهو، انا غلبت من كتر ما قلت انا جبت 54% وما جبتش اي حاجه، كنت شايل جيولوجيا وتهنت وتعبت، كنت بذاكر بال 12 ساعه، وكنت واخد ثانويه عامه على سنتين وتعبت وعملت اللي عليا، واهلي شافوني وانا عامل اللي عليا. جيت قعدت اعيط في السرير، تعبت مت من العياط. في الاخر عرفت ان مفيش بكاء على اللبن المسكوب، خلاص خلصت. انا اقعد اعيط في ايه؟ انا هتعب نفسي ليه؟ هي خلصت بحلوها بمرها، خلصت. هتقولي بس اه ده الفلان الفلاني ما بيعرفش يكتب اسمه، ما بيعرفش يكتب اسمه كده، وجاب حاجه و80 وحاجه و90، ازاي ده؟ انا عملت اكتر منه. مالكش دعوه، دي بقى ارزاق وربنا كاتبها. كلنا 24 قراط، ممكن ربنا ادانا مجموع بس ما تعرفش واخد منه ايه تاني، ممكن ربنا ادانا مجموع بس واخد منه مامته، واخد منه باباه، ممكن تعبان عنده مرض وحش، ممكن ربنا واخد منه حاجه ومديك انت فلوس، ممكن ربنا حطك انت في اختبار عشان بعد كده يخلي مستقبلك احلى بكتير. صدقني.